نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه. قال ابن رجب رحمه الله تعالى: وأما ظننت وأخواتها فإنها تنصب المبتدأ والخبر على أنهما مفعولان لها. تقول: وهي ظننت وخنت وزعمت، ظننت وخنت وحسبت وزعمت، ورأيت وعلمت ووجدت واتخذت وقلت وسمعت. تقول: رأيت ظننت زيدا قائما، رأيت عمرا شاخصا وما أشبه ذلك. باب النعت هو تابع للمنعوت في رفعه ونصبه وخفضه وتعريفه وتنكيره. تقول: قام زيد العاقل، ورأيت زيد العاقل، ومررت بزيد العاقل. نعم. جميل. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال ابن رجب رحمه الله تعالى: وأما ظننت وأخواتها فإنها تنصب المبتدأ والخبر على أنهما مفعولان لها، وهي ظننت وحسبت وخلت وزعمت ورأيت وعلمت ووجدت واتخذت وجعلت وسمعت. تقول: ظننت زيدا منطلقا، وخلت عمرا شاخصا، وما أشبه ذلك. نعم. أيكم اللي حافظ؟ عبد العزيز حافظ؟ عبد العزيز حافظ؟ تفضل ارفع صوتك بس. صلوا وسلموا. في كتاب الآجرمية فصول المعربات قسمان: قسم يعرب بالحركات وقسم يعرب بالحروف. نعم. والذي يعرب بالحركات أربعة أنواع. نعم. الاسم المفرد، وجمع التكسير، وجمع المؤنث السالم، والفعل المضارع الذي لم يتصل بآخره شيء، وكلها ترفع بالضم وتنصب بالفتحة وتخفض بالكسر وتجزم بالسكون. خارج عن ذلك ثلاثة أشياء: نعم. المؤنث السالم ينصب بالكسرة، والاسم الذي لا ينصرف يخفض بالفتحة، وفعل المضارع المعتل الآخر يلزم بحذفها. نعم. أحسنت، ممتاز. أحسنت يا عبد العزيز، حفظك جيد ما شاء الله. نعم تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال الشيخ محمد محي الدين عبد الحميد رحمه الله تعالى في كتابه تحفة السنية في شرح المقدمة الأجرمية، قال: وأما الفتحة فتكون علامة للخفض في الاسم الذي لا ينصرف، وأقول للفتحة موضع واحد تكون فيه علامة. موضع للفتحة موضع موضع أحسن عليك. للفتحة موضع واحد تكون فيه علامة على خفض الاسم، وهو الاسم الذي لا ينصرف. ومعنى قوله لا ينصرف أنه لا يقبل الصرف، وهو التنوين. والاسم الذي لا ينصرف هو الذي أشبه الفعل في وجود علتين فرعيتين. الذي أشبه الفعل وشاخ فعل حصل لك يعني. الذي أشبه الفعل في وجود علتين فرعيتين، إحداهما ترجع إلى اللفظ والأخرى ترجع إلى المعنى، ووجد فيه علة أو أصل عليك
أو وجد فيه علة واحدة تقوم مقام العلتين. والعلل التي توجد في الاسم وتدل على فرعية وهي راجعة إلى المعنى اثنتان ليس غير: الأولى العلمية والثانية الوصفية، ولا بد من وجود واحدة من هاتين العلتين في الاسم الممنوع من الصرف بسبب وجود علتين فيه. والعلل التي توجد في الاسم وتدل على الفرعية وتكون راجعة إلى اللفظ 6 علل، وهي الثانية بغير ألف، والأجمة، والتركيب، وزيادة الألف والنون، ووزن الفعل، والعدل. ولا بد من وجود واحدة من هذه العلل مع وجود العلمية فيه. وأما مع الوصفية فلا يوجد منها إلا واحدة من 3، وهي زيادة الألف والنون أو وزن الفعل أو العدل. فمثال العلمية مع الثانية بغير ألف فاطمة وزينب وحمزة. ومثال العلمية مع الأجمة إدريس ويعقوب وإبراهيم. ومثال العلمية مع التركيب معدي يقرب بعلباق وقاذي خان وبزر جمهر ومثال العالمية مع التركيب أسالك معدي يقرب معدي كرب. معدي يقرب هذا شيء. لا تضع ياءين. معدي يقرب. معدي كرب. معدي قرب. قرب. نعم. وبعلباق وقاذي خان وبزر جمهر وزامه رموز. ومثال العلامية مع زيادة الألف والنون مروان وعثمان وغضفان وعفان وسبحان وسفيان وعمران وقحطان سحبان وعدنان. والمثال العلمية مع وزن الفعل أحمد ويشكر ويزيد وتغلب وتدمر. ومثال العلامية مع العدل عمر وزفر وخثم وهبل وزحل وجمح وفزح ومضار. مثال الوصفية مع زيادة الألف والنون ريان وشبعان ويقضان. ومثال الوصفية مع وزن الفعل أكرم وأفضل وأجمل. ومثال الوصفية مع العدل مثنى وثلاث ورباع وأخر. وأما العلتان اللتان تقوم كل واحدة منهما مقام العلتين فهما صيغة منتهى الجموع وألف التأنيث المقصورة أو الممدودة. وأما صيغة منتهى الجموع فقابضها أن يكون الاسم جمع التقصير، وقد وقع بعد الألف تقصير، وقد وقع بعد ألف تكسيره. نعم، وقع بعد ألف تقصيره حرفان نحو مساجد ومنابر وأفاضل وأماجد وأماثل وهوائذ وتوامث أو 3 أحرف وسطها ساكن نحو مفاتيح وأصافر نحو مفاتيح وأسافير وقناذل. وأما الألف التأنيث المقصورة فنحو حبلى وقصوى ودنيا ودعوة. وأما الألف التأنيث الممدودة فنحو حمراء ودعجاء وحسناء وبيضاء وقحلاء ونافقة ونافقاء وعلماء. فكل ما ذكرناه من هذه الأسماء وقد ما أشباهها
أشبهها. ما أشبهها عليك، ما أشبهها لا يجوز تنوينه ويخفض بالفتحة نيابة عن الكسرة، نحو صلى الله على إبراهيم خليله، ونحو رضي الله عن عمر أمير المؤمنين، فكل من إبراهيم وعمر مخفوض لدخول حرف الخفض عليه، وعلامة خفضهما الفتحة نيابة عن الكسرة، لأن كل واحد منهما اسم لا ينصرف، والمانع من صرف إبراهيم الألمية والأجمة، والمانع من صرف عمر الألمية والعدل، وقيس على ذلك الباقي. ويشترط لكبد الاسم الذي لا ينصرف بالفتحة أن يكون خاليا من وألا يضاف في اسم بعده، فإن اقترن بأل أو أضيف وألا يضاف إلى اسم بعده. وألا يضاف إلى اسم. أحسن الله عليك يا شيخ. وألا يضاف إلى اسم بعده. وألا هذه مدغمة نون ولام. التسديد يا شيخ. ما شاء الله عليك. وألا يضاف إلى اسم بعده. هذه أصلها نون ولام بس إنها أدغمت فكتبت. ولا يسرى أن ولا. أحسن الله عليك. وألا يضاف. نعم، وألا يضاف إلى اسم بعده. إلى اسم. أحسن الله عليك يا شيخ. همزة وصل لا تقطعها. نعم، أحسن الله عليك يا شيخ. وألا يضاف إلى اسم بعده، فإن اقترن بأل أو أضيف خفض بالقصر، نحو قوله تعالى: وأنتم عاكفون في المساجد، ونحو مررت بحسناء قريش. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما الفتحة فتكون علامة للخفض في الاسم الذي لا ينصرف، يعني أن الفتحة تنوب عن الكسرة، كما سبق معنا أن الكسرة هي العلامة الأصلية للخفض، لكن هنا تنوب عنها الفتحة في ماذا؟ في الاسم الذي لا ينصرف. لا بد أن تعرف الاسم الذي لا ينصرف، وهو الممنوع من الصرف، الذي يطلق عليه الممنوع من الصرف. والصرف هو التنوين، وهو لا يقبل التنوين، فإذن هو ممنوع من الصرف. وهذا الممنوع من الصرف قال النحاة فيه أنه يعني فيه شبه بالفعل، نوع شبه في الفعل هو الذي منعه من الصرف. وقد فصل النحاة فيه في تفصيل الممنوع من الصرف، إما أن يكون ممنوع لعلتين أو لعلة واحدة قائمة مقام العلتين. وهذه العلتان واحدة منهما راجعة للمعنى والأخرى راجعة لللفظ. والعلل هذه التي تمنع من الصرف التي توجد في بعض الأسماء إما تكون للعلمية أو الوصفية. العلمية راجعة إيش؟ نعم. والوصفية نعم. فالعلمية والوصفية، العلمية والوصفية راجعة إلى إيش؟ إلى المعنى.
فلا بد من وجود واحدة من هاتين العلتين في الاسم الممنوع من الصرف. والعلل التي توجد في الاسم تدل على فرعية تكون راجعة إلى اللفظ 6 علل: التأنيث والعجمة والتركيب، تركيب المزجي، وزيادة الألف والنون، ووزن الفعل، والعدل. فالعلمية مع التأنيث عدم وجود الألف في بغير ألف التأنيث، مثل زينب، فاطمة. قد يكون اسم هو مؤنث ولكنه الاسم مؤنث ولكنه علم على مذكر، مثل حمزة، هو مؤنث ممنوع من الصرف للعلمية والتأنيث ولكنه يسمى به مذكر. والعلمية مع العجمة مثل إبراهيم وإسماعيل، إسحاق ويعقوب، هذه كلها للعلمية والعجمة. فالأصل في الاسم هذا أنه أعجمي ليس عربيا، فمنع من الصرف للعلمية والعجمة. والعلمية مع التركيب المزجي مثل معدي كرب، وبعلبك، وقاضي خان، ورمى هرمز، كل هذه مركبة تركيبا مزجيا ممزوجة. حضرموت، هذه كلها مركبة تركيبا مزجيا، يعني من كلمتين، كلمة وأخرى، فمزجت وسمي بها مكانا فصارت علمية ومركبة. ويمكن إلى الآن يعني قد هذه كلها العرب اتخذوها ومزجوا الكلمتين ووضعوها اسما وعلما على واحد. فأي مزج يحصل بعد ذلك يمنع من الصرف بهذا. فإن بعض الناس يضع ذلك أو يتفق عليه فيما بعد. فهذه مثل معدي كرب، بعلبك، حضرموت، رمى هرمز، هذه كلها مركبة من كلمتين وممزوجة من كلمتين، حضر وموت، بعل وبك، وهكذا. فهذا هو معنى التركيب أو التركيب المزجي يسمونه، ممزوج يعني. والعلمية مع زيادة الألف والنون مثل عثمان، سلمان، مروان، عدنان، كل هذه علمية وإيش وزيادة الألف والنون، فأيضا يمنع من الصرف. ومثال العلمية وزن الفعل ما كان على يعني وزن فعل، مثل أحمد. أحمد هذا اسم لشخص، وتقول أحمد ربي. أحمد ربي هنا إيش فعل، فأشبه الفعل الاسم فمنع من الصرف لوزن الفعل. وزن الفعل أحمد، ويشكر، ويزيد. يزيد اسم، وتقول يزيد الإيمان بالطاعة وينقص العلم، يزيد بتعليمه وتزكيته، وهكذا يزيد. وكذلك يعيش، في شخص اسمه يعيش، فأيضا ممنوع من الصرف. يقول يعيش للعلمية ايش ووزن الفعل، فإما أن يكون وزن فعل مضارع أو ماضي. أحمد فعل ماضي، أحمد ربي، أو مضارع أحمد أنا ربي، وهكذا. المقصود أن المانع له من الصرف هو العلمية ووزن الفعل، أن يكون على وزن الفعل. ومثال العلمية والعدل يعني المعدول مثل عمر وزفر وقثم وهبل. عمر أصلها معدولة من إيش من عامر، فعدلت إلى عمر تخفيفا،
فصارت ممنوعة من الصرف لأنها عدلت من لفظ إلى لفظ آخر. العلمية والعدل: عمر وزفر وقثم، زفر زافر وقثم قاتم وأمثال ذلك. هذه كلها 6 للعلمية، و3 للوصفية، مثل زيادة الألف والنون من الوصفية وزيادة الألف والنون، مثل عطشان، شبعان، ريان، يقظان، نعسان. نعسان من اللي ناعس الآن؟ نعسان يا أبو عبد المجيد، نعسان. فكل هذه من الوصفية وإيش؟ وزيادة الألف والنون. والوصفية وزن الفعل: أكرم وأفضل وأجمل، هذه كلها لمشابهة الفعل بوزنه كالوزن واحد. ومثال الوصفية ومع العدل مثل مثنى وثلاث ورباع وأخر. يعني مثنى هذه معدولة من إيش؟ من 2، وثلاث من 3، ورباع من 4. فعدلت من لفظ إلى لفظ فمنعت من الصرف للوصفية والعدل. هذه السابقة كلها لا بد من وجود علتين. العلة الواحدة لا تكفي، لا بد من علتين تجتمعان حتى تمنع الاسم من الصرف. لكن هناك ما هو ممنوع من الصرف لعلة واحدة، لأن العلة قوية. العلة قوية، فالعلة التي تمنع من الصرف هي صيغة منتهى الجموع. وصيغة منتهى الجموع صيغتان: ما كان على وزن مفاعل وما كان على وزن مفاعيل. وقال الشارح هنا أن يكون الاسم جمع تكسير ويقع بعد ألف تكسيره حرفان أو 3، حرفان لمفاعل و3 لمفاعيل. فمساجد بعد حرف ألف جمع التكسير فيه حرفان: مساجد مفاعل. مصابيح مفاعيل 3 أحرف. فهاتان الصيغتان هما صيغتا منتهى الجموع. يعني هذا منتهى الجموع، يعني أعلى شيء في الجموع هو مفاعل ومفاعيل. فهذه الجمع، جمع صيغة منتهى الجموع، يمنع من الصرف لعلة واحدة. واضح؟ وطبعا الممنوع من الصرف لا يمكن أن يأتي معه التنوين، ويخفض بالفتحة نيابة عن كسرة كما ذكر المؤلف رحمه الله، ويرفع بالضمة وينصب بالفتحة. يرفع بالضمة وينصب بالفتحة، لكنه يجر بإيش؟ بالفتحة نيابة عن الكسرة، لا يجر بالكسرة، فالفتحة تنوب عن الكسرة هنا في ممنوع من الصرف. ويشترط لخفض الاسم الممنوع الذي لا ينصرف، الممنوع من الصرف، أن يكون خاليا من يعني لا يعرف ولا يضاف. فإذا عرف أو أضيف فإنه لا يصرف، يخفض بالكسرة. فتقول مثل قول الله عز وجل: ولا أنتم عاكفون في المساجد ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. مساجد هنا صيغة منتهى جموع، ممنوع من الصرف للعلمية. إيش؟ أو للعلمية، ما في علمية هنا، لا، ممنوع من الصرف لعلة واحدة، وهي صيغة منتهى الجموع.
وعلى وزن مفاعل مساجد. لكن ما الذي جعله مصروفا هنا؟ الألف واللام أو الإضافة. مثلا إذا أضفت مساجد المدينة ظهرت لي أو بانت لي مساجد، أو مررت بمساجد المدينة، مررت بمساجد المدينة. فإذا أضيف الممنوع من الصرف أو عرف فإنه يصرف فيجر بالكسرة. أما إذا لم يضف ولم يعرف فإنه يجر بالفتحة نيابة عن الكسرة. هذا هو الممنوع من الصرف، وهو مبحث مهم في النحو، لأنه يمر كثيرا على الإنسان، وأيضا مما يعني ينبغي لطالب العلم والمعتني بالنحو أن يتقن هذا الباب من أبواب النحو، لأنه باب مهم جدا، وهو الممنوع من الصرف. والله أعلم. فيه سؤال؟ ايه وش فيها؟ ايه هذه من الممنوع من الصرف. نعم، يعني هنا العلمية والتأنيث، الممنوع من العلتين والممنوع لعلة واحدة. أيضا ألف التأنيث المقصورة نحو حبلى وقصوى ودنيا، والممدودة نحو حمراء ودعجاء وحسناء وبيضاء وكحلاء، كلها هذه ممنوعة من الصرف للتأنيث. ألف التأنيث، هذه ألف التأنيث تمنعها من الصرف، لأنها يعني تدخل في المؤنث. نعم نعم. في شيء ثاني؟ في سؤال؟ ايه التأنيث؟ لا، هنا التأنيث تأنيث حقيقي، هذا ما هو. نعم تأنيث حقيقي. ايه لا حقيقي. ايه لا، انه قد التأنيث مثلا مثل حمزة الآن، ايه يذكر هو ممنوع من الصرف للعلمية والتأنيث، لكنه يطلق على رجل حمزة. قد مثل ألف التأنيث المقصورة أو الممدودة، هذه على التأنيث الحقيقي. التأنيث ينقسم لكم قسمين، ايه حقيقي ولفظي. نعم يعني ما ايه عائشة هذه معنوية، تعنيف معنوي. عائشة مثلا عائشة فاطمة، لكن أسامة مثلا أسامة وهذا لفظ. ايه تعنيف لفظ. ايه حقيقي، يعني اما ان يكون لفظي واما يكون حقيقي. فمثل حمزة لفظي ويطلق على الرجل، مثل أسامة، مثل ايه. نعم ايش تقول؟ هنا عايش حقيقي. لا حقيقي. حقيقي معنى معنوي. معنى معنوي. إيه يعني يدل على المؤنث حقيقة. وحمزة مثلا أو أسامة هو في اللفظ، لكنه لا يدل على، لما يجيك واحد تقول أسامة ممنوع من الصرف، تقول العلمية والتأنيث، فهل هو مؤنث؟ ليس مؤنثا، ولكنه باللفظ، مثل حمزة.
نعم. يمكن نقول معنوية ولفظية. إيه نعم. اللفظ يحتمل أكثر من هذا. اللفظ إما أن يكون حقيقي وإما أن يكون معنوي. نعم. بسوء تقسيمه في الكتاب شيخ مم. ذكر الذي أشبه الفعل في وجود علتين فرعيتين إحداهما ترجع إلى اللفظ والأخرى ترجع إلى المعنى. إيه هذا في ليس فقط في المؤنث الحقيقي، في كل العلل هذه، في جميع العلل. علل راجعة للمعنى وعلل راجعة لللفظ، فلا بد من اجتماع العلتين حتى يمنع من الصرف. أما صيغة منتهى الجموع وألف التأنيث المقصورة والممدودة فإنه يكتب بعلة واحدة. يعني اللفظ هنا يا شيخ اللي هو العلمية، والمعنى اللي هو مثلا العجمة. أي نعم. نعم. طيب الوقت ها يمديكم ولا نأجل؟ الساعة 7 أجل، ما يحتاج تطبيق اليوم، نكتفي بهذا.